من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له حي الأنبياء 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 يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له خير الأنبياء يا خير من مد الأساة له خير الأنبياء يا خير من مد الأساة له سيد الأولين يا خير من مد الأساة له سيد الأولين يا خير من مد الأساة له سيد الآخرين يا خير من مد الأساة له سيد الآخرين يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له يا رسول الله يا خير من مد الأساة له فرج هموم المسلمين وكربه يا خير من مد الأساة له اليدان